Bon، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا تو سمعت في برنامج آه، تعادل بوه هلال، برنامج المونديال. سمعت قال اللي تونس باش تفوز على البرازيل. يا سي عادل، يا تو انت معناتها من كم مدركك العقلية تقول في الكلام هذايا؟ معناتها البرازيل راهو شكون في علمك؟ تونس خسرت 1-0 مع بنما، مع النمسا، وماخذة ورقة حمراء وربحتنا 1-0. هذاك ما كانش درس. خسرت 5 مع بلجيكا، قلنا ما يصيرش. خسرت 5 مع السويد، معناتها ضمت 3 دروس ما تعلمتش منهم، تعلمتش. donc معناتها راهو إذا راهو حتى تونس خسرت غدوة، راهو معناتها واضحة، تونس راهي ماشية لكأس العالم. علاش؟ باش تلعب كثير ماتشات بتاعنا وتروح، لا أكثر لا أقل. لا طامعة لا في المجموعة الثانية، لا طامعة. وراهو باش يكون في علمكم، راهو حتى في التاريخ كرة القدم راهو ما ثم حتى فريق منتخب لا أفريقي ولا آسيوي ولا عربي مشى نحن نقولوا المغرب، هاي المغرب عملت انجاز وصلت نصف النهائي، هكا هو. لا ثم حتى منتخب لهز كاس العالم، لهم يحزنون. معناتها donc مضمضوا بالسباك الحار باش تقولوا هذه لغة هذه نهزوا معناتها لا لا، تهنوا قسما عظما. يا الكاس اللي شفتوها كان عند الفريق اللي باش ياخذها اللي هو البرتغال، هذه معناتها عندي فيه الطماع انا. حتى البرازيل والارجنتين والمانيا ما عنديش فيهم الطماع جملة، ما عنديش. تو هاي المانيا ربحت 2-1 ضد الكوت ديفوار، راهي ما ثم راهي تنجم تعدل راهي الكوت ديفوار، شكون في علمك راهي. والله نحن حتى في افارقه في بعضنا راه ما سلكناهاش، راه ديما يا نخسروا مع بعضنا يا والله. donc من غير ما تطمعوا راهي تونس باش تكمل 3 ماتشاتها وتروح. وكفى الله المسلمين شر القتال، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.